بالمبدأ ما في حدا بيقدر ينام جوعان، لأنه ما حدا بيقدر يحصل على النوم هو جوعان، هي الفكرة كلها. أكيد مكفيين معكم عالم الصباح، وقبل ما نكون مع تانيا وضيفتها خلينا نروح لعند جورج ونشوف الحركات اللي رح نحرك فيهم الإجرين، الإيدين، الكتاف والصدر. إنشاء وزارة لحقوق الإنسان بلبنان، ما بعرف قد ايه هيدا حلم معقول يتحقق أو ما بيتحقق، رح نعرف أكتر بيه. خلينا نحكي مع تانيا. بونجور. كيفنا اليوم؟ كثير منيح. تمام. شفتي حلوه الفكره، ما هيك ايه؟ انت بعرف بتحبيها حلو الفكره. تبلشي بطريقه هيك دائما. اصلا اذا واحد بيطرح قصص بوزيتيف وبيطرح قصص انه بنحلم انها تصير، يمكن تصير عن جد موجوده واقع على الارض وواقع. اصلا ما في شيء بلش بعتقد رولا الا ما كان حلم بالبدايه، مزبوط. كان تطلع للامام، وهيدا جزء منه. لهالسبب اليوم بدي رحب انا وياكي بضيفتي رينا سركيس، محلله نفسيه وباحثه، مي با كو مثل بالفرنساوي او اكثر من ذلك. يعني رينا عندك لطرحتي هالفكره اللي رح نحكي عنها اليوم. انت مرأة بتجارب عديده ومتنوعه بالعمل على الارض، بضمن اختصاصك، بس كل شيء على صله بحقوق الانسان. يعني شغله مع معنفين معنفات، مع ذوي احتياجات خاصه، شغله مع عده جمعيات على الارض. كان عندك خبره مع هالجمعيات ومع الاشخاص يلي عم بيعانوا من هالنقص باحترام حقوق الانسان يمكن بمكان ما. حقوق الانسان، مع انه لبنان من الشرعه اذا بدك، يعني لبنان من مؤسسيها، انما يوميا على الارض بنشوف قديش نحن اليوم بعاد عن هالمرحله اللي اسسنا فيها للعالم. مثل ما عملنا الحرف اوقات يمكن هيك تحسي بعتناه ونحن شو عم نعمل بحالنا. لهالسبب طلعتي بكونسبت يلي هو صار اكثر من كونسبت، صار امر شبه جاهز اذا فينا نقول بالهلالين، يلي هي انشاء وزاره لحقوق الانسان. بدي منك تفسري لنا اول شيء شو الهدفيه من هالكونسبت وليش توصلتي لها. يعني اوكي، هي الهدفيه مش انه بالذات كانه لازم تكون وزاره، يعني هو أهم شيء بالموضوع هي قيم حقوق الإنسان يلي الجوهر تبعها هو كرامة الإنسان والمواطن. أنا اعتقدت أنه فيها تاخذ هالشكل وزارة، لأنه على خبرتي على الأرض، لأنه يعني انه بين كون محلله اما بعلم بالجامعه اما بعمل ابحاث، وبنفس الوقت انجبرت كون على الارض، لانه الاشياء بتاخدك يعني من شغله لشغله، بتصيري عم تفوتي بمشاريع. واضطريت اضطريت لانه مش كلهم كانوا اختبارات كثير ايجابيه، لانه تعاملت مع الواقع وشفت شو عم بيصير، كيف بتترجم النيات الحسنه، كيف اوقات بالواقع بخليها تتحول تصير غير شيء. صحيح. بتتشوه شوي. يعني انا على مدى اخر 10 اما 15 سنه فعلا تعاطيت بكثير ملفات ومشاريع ترجمت عمليا وبتعني كلها بطريقه مباشره بعده نقاط لها علاقه بحقوق الانسان، ان كان الاطفال ذو الحاجات الخاصه، ان كان الاشخاص يلي مختلفين جنسيا، ان كان حقوق المراه، يعني المراه النساء المعنفات وكيف بيعيشوها وكيف بيتعاملوا معها بالنسبه للقانون وللمجتمع ولمحيطهم، وان كان بالنسبه لضحايا التعذيب يلي اشتغلت معهم على، يعني عملت لهم علاج جماعي
الاجتماعي على مدى من الوقت، على مدى سنة كنت اقعد انا وياهم بدار ونمضي الويكند هونيك ونعمل سيري جلسات سوا، وضلوا هيدا الشيء يعني نعمل سيكل كامل بهيدا الموضوع. هيدي اللي عم بحكيكي على شيء ضاين كل هالسنين. صحيح. يعني طبعا انا وعم بعمل كل الاشياء تعاطيت مع جمعيات موجوده على الارض يلي هي من اكثر الجمعيات المعروفه نسبيا. صحيح. ويلي موجوده كرمال هالحقوق وكرمال هالاشخاص يلي هن ضحايا ومواطنين، وفي منهم مش مواطنين لبنانيه بس. صحيح. بس عالم اجانب ساكنه بلبنان. صح. اوكي بقى صار في كثير انه راقبت الوضع لانه وعشته وفكرت فيه وعملت تامل عليه وكمان من الناحيه النظريه حاولت يعني افهم شو عم بيصير. بعدين انتبهت انه يعني انتهاكات حقوق الانسان عم ترجع لورا، عم تتدهور بالعدد وبالنوعيه، يمكن لانه في التواصل يعني الاشياء التواصل الاجتماعيه مثل الفيسبوك وغيرها بيخلي الحالات الخاصه تصير شأن عام، ويمكن لانه فعلا هالحالات عم تتزايد، ويمكن لانه شويه ثقافتنا عم تتغير عم تتدهور، ويمكن كمان في واقع انه مثلا مؤخرا صار عندنا ازمه وطنيه بالنازحين ام المهجرين. اوكي ومش يمكن ان فات هول كلهم مجتمعين بيخلوا الوضع يكون مثل ما هو اليوم. بقى وقتها تلاحظي انه في جمعيات بالالاف، يعني حسب ما فهمت، دائما اقول حسب ما فهمت لانه ماني اكيده 100% بس شبه اكيده على قليل المسجلين يمكن او اللي 16,000 جمعيه مسجله رسميا بوزاره الداخليه. 16,000 على يعني الرقم خيالي شوي. صحيح. خاصه اذا بتشوفوا كيف مترجم بالواقع كنتائج. قد عندنا حاجه يعني ليكون ايه وبدك تشوفي اللي عم بتقولوا النتائج قديش عم نشوفها عم نلمسها. هل هي كلها فاعلة أو لا؟ هون السؤال. وبنعرف يعني إنه الجمعيات يعني يلي عم بيعملوا شغل جبار أكيد بقسم كبير منهم على الأرض، بس إنما كمان بتفوتي بفكرة تأمين التمويل والتسابق على تأمين يلي هو يمكن في يكون هيك نظريا من بعيد شيء منيح إنه بدي أركض لحتى أجيب تمويل، بس على أرض الواقع أوقات عم بيصير بمكان تاني، عم يبتعد يمكن عن هدفيته إذا بدنا نقول السامي. يمكن لهالسبب وصلت لفكرة إنه وزارة تكون مثل ما بتقولي بالبرزنتيشن تبعك بتقولي انه مثل حاضنه لهالجمعيات لتنظيمها ولا مساندتها ولا تكون البوابه تبعها على العالم وعلى يعني تكون السند الاول لها، وشئنا ام ابينا بس يكون في هيك جسم بصير في غربله يمكن كمان بصير العمل جدي اكثر. يعني بعتقد هني اكيد يلي عم تقوليه كله مزبوط، وهيدا بيكون طبعا لازم يكون من نشاطات وزاره لحقوق الانسان. وبنفس الوقت يعني بلا ما كثير فوت بنوعيه الشغل الجمعيات بفتكر هن بيغربلوا حالهم لحالهم. يعني انا بنعرف كلنا انه الجمعيات وقتها جمعيه تتسجل اجمالا يعني عدا الاستثناءات بعد سنه سنتين بتصير مثل شبح، يعني بتصير مسجله بس منا فعاله. صحيح. فبقى الارقام يعني ما بعرف شو النيات ورا كل الجمعيات. اكيد في جمعيات بتشتغل كثير منيح والنيه كثير صافيه وبتعمل شغل بطريقه منتظمه، وبنفس الوقت في منهم ببطل عندهم تمويل، في منهم بيخسروا يعني الدافع تبعهم، اما بيلتهوا بغير شيء، اما يعني لحيالله سبب ببطلوا فعالين. بس تنسلم جدل انه هذا العدد كلهم قديسين وكلهم عم يشتغلوا 24 ساعه وكلهم عم يشتغلوا على مدى كل هالسنين. في تفاوت لازم ينفهم بين قديش موجود ناس مستعده وقديش الواقع ما عم يقدروا يلبوه. يعني على كل الاحوال لو كلهم كثير رائعين منهم ملحقين. هيدا الشيء الوحيد الاكيد. صح. اوكي. بدي فوت رينا لانه الوقت عم بدهمنا، بعد عنا 5 دقائق. بدي فوت معك على الكونسيبت يلي طورتيه لكل هالحاجات اللي ذكرتيها ولكل هالوقائع يلي ذكرتيها. الاقتراح اذا بدك يلي فيه يكون هو هالوزاره يلي عامله دراسه اوليه عنا، واليوم انت في اشخاص عم بتساندك لتعمل الدراسات على الارض، لانه اخرتها عم نفكر
بإنشاء وزارة جديدة. يعني يمكن المواطن العادي يقول نحن بعد بحاجة وزارة يعني عم نحكي كمان السياسيين يلي زرتيون يلي كنت عم بتقولي لنا وإيه اللي بعتقد كمان بغير إطلالات في قبول، يعني ظاهريا في قبول وفي استعدادية لإنشاء هيك وزارة يلي بتقولي هي أولا اعتراف بحاجتنا لاحترام حقوق الإنسان يلي هو شغله كثير مهمه، وثاني شيء بتقولي كمان يلي عم تقوليه تنظيم وتغربل مباشر وسند لهالجمعيات يلي عم تشتغل على الارض. من زياراتك للمسؤولين هالقبول المباشر اخرتها عم ننشئ وزاره، يعني بدها في وزير بده يجي عليها بكره، يمكن يجي من هيدا الفريق او من الثاني، ولا في شروط رح تكون بالدراسه انه الوزير لازم يكون عنده صفات معينه، مين مدير العام، يعني عم نفوت بالتقنيات اذا بدك. هل عم بتشوفي من خلال الدراسه يلي اليوم معنا وقت نذكرها كلها بس هي عم تنعمل وحضرتك عم تشرفي عليها، فيزبل امكانيه صناعتها على الارض ممكنه؟ اوكي، هيدا الملف، يعني هيدا النقطة بالذات هي لإلي رح تكون أهم نقطة بالدراسة اللي عم تنعمل، اوكي؟ لأنه في كل الأشياء يلي يعني هيدي الوزارة إذا أنشئت أما لحتى تصير موجودة وتنجح، لأنه مثل ما قلت يعني رح يقولوا الناس بعد وزارة بنعرف كيف عم بيكون إيداء السياسيين وهيك. في شروط عدة إذا ما تواجدت، إذا من وجدت هيدي الوزارة ما لازم تصير، تنكون واضحين من الأول. اوكي، يعني في شروط بتضمن نوعيتها، بتضمن ادائها، بتضمن شفافيتها، بتضمن يعني نزاهتها، وبتضمن التزامها بتسلم نتائج، لانه حقوق الانسان منه شيء مبهم. يعني بنقول يعني هيدا مثل شيء مثالي انه شو يعني الكرامه، لا الكرامه بتنقاس، في اشياء بتقيسيها، لانه اذا بتطلعي ببنود، اذا بتفوتي بتفاصيل التشريع حقوق الانسان، اذا واحد ما عنده سقف فوق راسه هيدا الشيء بينقى، يا في سقف يا ما في سقف، بتقشعيه. منا قصه بس مبادئ، يعني في نوعيه وفي كميه بالموضوع، في مقاييس بتنقاس. يعني الشخص يلي ما عنده، يلي ما قدر يتنقل مثل ما بده، الشخص يلي ما قدر يحكي بحريه، الشخص يلي ما عم ياكل قد ما هو شبعته، الشخص يلي يعني الشخص يلي بينأذى والدولة والقانون ما بيحميه، الشخص يلي مش كل هول الاشياء، الشخص هيدا يلي منه قادر يكون عنده هالاشياء البديهيه بيعتبر انه يعني بتندقر كرامته. مزبوط. اوكي، هول الاشياء فيها يعني الدوله عندها دور تلعب، ولحتى تحسنهم، لحتى المواطن يحس انه هو كرامته محفوظه ومصانه، يلي هي هدول هن حقوق الانسان. ما بيتعاطوا بغير شيء. ولهالكل يلي ذكرتيه رينا بتقولي شغله كثير مهمه ولازم نلفت لو لنه على السريع، انه من الضروري ما تكون مرتبطه بوزاره العدل. يعني ما انا كيف بدي اقول لك انه بمحل ما واحد ما بده يكون نيجاتيف او سلبي، بس انه عم نشوف الوزارات العاديه والوزارات المتعدده ما عم تشتغل شغلها لهالسبب. هي وزاره هون بنخاف انه قد ايه ممكن عن جد تقوم بالواجب. مش هيك اللي ذكرته رولا، قلت انه اذا ما رح تراعي الشروط القاسيه بين هلالين او الملزمه لانشاء هالوزاره، بتفضل انه ما تشوف النور هالوزاره يلي هو امر يشهد لك عليه بالفكره يلي عم تطرحيها، انه بالفعل في مقاييس. عم نحكي عن وزاره حقوق انسان، مش وزاره العدل. وزاره العدل عندها مهام غير، عندها مهام قريبه بتنسق معها يمكن الى ما هنالك، انما هي وزاره منفصله لازم تكون، لان لازم يكون واضح المساج يلي عم تنشأ كرماله هالوزاره. شوف، التنسيق من جهه كمان الزامي ومهم، من الشروط يلي بلاها ما بتصير، وبنفس الوقت استقلاليتها كمان شرط اساسي. يعني منا قصه ملازم بمعنى انه وزاره العدل غير شيء بالمره، بس هي قصه انه الوزاره وقتها يعني لازم يكون عندها اداء. كيف بتقيسي لها ادائها؟ كيف بتحاسبيها؟ بده يكون عندها كيان، بده يكون عندها كيان لحتى تتحاسب، لحتى تكون بالشفافيه، لحتى تقدر تعطي مردود، لحتى يعني ينعرف وين هالمحل، مش يخلص انه مثل اسم على باب بطابق معين بمبنى.
مع هيدا من موظفين ناحية. زياده من يمكن ما ناحية بيشتغلوا. بالناحيه الثانيه يعني هو يعني انا وقت تفوتي بهيك مشروع بدك تعملي دراسه مقارنه لحتى تعرفي شو صار برا وتتعلمي من الخبرات يلي انعملت قبلك بالماضي واللي بعدها جاريه. هو المثل الباكستاني يلي صار، لانه بالباكستان عندهم وزاره لحقوق الانسان، هو خلاني استنتج انه ابدا منه محبذ اذا في خيار انه تندمج بوزاره ثانيه، ان كان وزاره العدل اما وزاره الشؤون الداخليه، وهي عم تتعاون معهم بنفس الوقت وعم بتنسق، وهن كمان طبعا بيسهلوا لها الشغله. يعني هيدي ستركتور شويه فيها يعني كومبلكسيتي، تعقيد مش تعقيد، يعني فيها اشياء دقيقه معينه. بالباكستان وقت فوتوا وزاره الداخليه، وزاره حقوق الانسان مع وزاره العدل، مولى من صلاحياتها، يعني صار في موجة دولية لحتى يصير في ضغط يرجعوا يردوا لها استقلاليتها، لأنه هيدا اعتبروا أنه هي طريقة أنه يفرغوها من مهامها ويفرغوها من مقدراتها، يمكن من قدراتها بالضبط. ثاني سؤال بالنسبة لكيف بدك تضمني أنه يعني شغلة أنه كنا عم نقول دائما هيدا الانتقاد الاول انه كل الوزارات ما بيعملوا شغل، ما بيشتغلوا يعني كل هول اوكي. هي حقوق الانسان هن قيم دوليه ماضي عليها كم من الدول معروفه، يعني في عندك كمان في مرجع محلي وفي مرجع دولي، يعني عنده في نوع من السلطه المعنويه والسلطه المعنويه، وفي كمان حق بالنظر على شو عم بيصير، وتحاسب الدول على انتهاكات حقوق الانسان اجمالا من المجتمع الدولي. رينا، الموضوع الفكره مش الفكره الكونسبت يلي عندك ضخم جدا. نحن بنتشرف انه انت معنا اليوم كنت، وعلى امل مثل ما السياسيين عم بيبينوا لما بتجتمعي فيهم عن نيه حسنه بانشائها، بنتمنى بالفعل بنتمنى انه تصير واقع عنا بلبنان، لانه عن جد نحن بحاجه لها. الدراسات يلي طبعا وهي منا جديده عم نخترعها بلبنان، هي عم تستفيد من اخطاء وحسنات غير دول انشاتها لحتى تكون عنا بلبنان. نحن بالفعل بحاجه لها، خاصه بكل يلي عم بيصير بمنطقتنا وعنا بلبنان. هيدي حاجه ملحه من الحاجات يلي نحن عايزينها. نحن هيدا المنبر إليك، ونحن حدك. أكيد إن شاء الله. أكيد بركي بنرجع بنلتقى فيكي مرة تانية كمان لتقولي لنا وين صرنا بالتطورات، وبركي بكون عن جد أنا بحب أسمع على الخبرية إنه صار عنا هيك نوع من الوزارات. شكرا لك كمان دايما على المواضيع الرائعة. شكرا لك رينا كمان، نورتينا. بتوقف مع فصل إعلاني ومن بعدها بنكون مع كتاب وفيا لاين. ما تروحوا لبعيد.